أولى المحطات لأحد إخوة الشهداء، يقول: تعال عيون ذبلا مو وقت ترحل، أنا بحاجة حزم من ظهري لا تنحل، يا بيرغ كل عمامي. أنا بحاجة حزم من ظهري لا تنحل. على راسي. تعال عيون ذبلا مو وقت ترحل، أنا بحاجة حزم من ظهري لا تنحل، يا بيرغ كل عمام وأنا هوس فيك، يا بيرغ كل عمام وأنا هوس فيك، تعال لغيبتك سوي لي صورة حل، سوي لي صورة حل، يسألون على معناك وأقول لهم مثل بيت القصيدة بلا وزن يختل. تعال عيون ذبلا مو وقت ترحل، أنا بحاجة حزم من ظهري لا تنحل، يا بيرغ كل عمام وأنا هوس فيك، أنا هوس فيك. تعال من المناطر قصر شوف العين، ومن عين الشماتة بمشيته توسل، يفززني الحنين وحيرته ويا الليل، أظل بين الصبر والدمع أتوسل، طويت بكل طويت الله يعوض. يفززني الحنين وحيرته ويا الليل، ظل بين الصبر والدمع اتوسل، طويت بغيبتك كل ذكريات وياك، او صرت خيط بغيابك والوقت مغزل، والوقت مغزل، اخاف ان ركنت احلامي عن لا تكبر بلياك، لذلك ردت اكون عنهن بمعزل، اخاف ان لا حلم يتحقق وارتاح بدونك، ما اريد بعمر شي يكمل، عفتني ويومنيات اثنين مخلصين، اهلنا وياك ماتن وانا قمت انسل، تجاعيد الوجه كل يوم بي تزود، وغزان الشيب بعدك عالسواد احتل، لحد ما ظهري حدب والرجيف اشتد، على اطراف البدت من الفقد تذبل، دخيلك جب تعال وما اجيت وياي، قنوع وداعتك حتى بحلم اقبل، خذت حيل بغيابك بس نفس ظليت، خذت حيل بغيابك بس نفس ظليت، ورحل من بالي كل شو انت ما ترحل. المحطة الثانية هي لي أنا عندما ذهبت إلى الساتر. لكل إنسان أمنية، وعندما ذهبت إلى الساتر تمنيت أن أوصي وصية أسميتها وصية ميت، وصية ميت وبيها أمنيات هواي، وصية ميت وبيها أمنيات هواي، بعد ما أموت أريد أعرف منو يحبني أو منو يسير علي بفاتحة وترحيم، ومن العدت عليه جنازته وذمني. وصية ميت وبيها أمنيات هواي، بعد ما أموت أريد أعرف منو يحبني أو منو يسير علي بفاتحة وترحيم، ومن العدت عليه جنازته وذمني، من الما مقتنع بي بوسط تابوت رغم ما هو فوق اجتافه شيعني، من اللي جامل اهل بساعة التوديع، ومن اللي ينحب صدق لمن يودعني، من المنظهر ما مستكفي سكينه يكف لو هم بعد بغيابي يطعني. عموما اختصر واقرا الاهم منهن، عكس كل الوصايا من كتب الذني، اختصر. رغم كل الوصايا كتبت ذني، لذلك ما اضمها بحزمة اوراقي. اريد اقرا ويقينا انت تسمعني. يا مالك موعد وتسيارتك مره، امانه بجيتك مو غفله تاخذني. يا مالك موعد وتسيارتك مرة، أمانة بجيتك مو غفلة تاخذني. أريد بنص هالوحوش بغرب تخلص، أودع أمي وخواتي وأرد أودع ابني. على اجتاف اخوتي من الدنيا اريد اطلع، وابوي بصبرك ونولهم اولهم اولهم يعتني. على اهل بكل شي ما اتمنى، على اهل بكل شي ما اتمنى اصير اول، وعلى اجتاف اخوتي من الدنيا كون اطلع، وابوي بصبرك ونولهم يزتني. على اهل بكل شي ما اتمنى اصير اول، فقط بالموت اريد اولهم تحطني. اخذني او لا تخلينا نذبح، كل ما اشوف واحد واحد يفارقني. وما بجيتك حفنة صبر لامي، حفنة صبر لام حنينة، وانا خاف النوبة تلحقني. حنينة وانا خاف النوبة تلحقني، واريدك ما تجي بليل وهدوء الناس، زغيرة بنيتي وتفز برعب مني. واريدك ما تخلي منازع يطول، ولا من اهل واحد يسمع بوني، ولا من اهل واحد يسمع بوني. ولا كنت بمرض ما اريدك تطول علي، سير قبل لا واحد مني. حمل تال العمر ما اريد اصير لهم، اريد ابقى عزيز بقلب اللي يحبني. وخذ مني الامانه وهي امانه رب، تجي باي لحظه ما تحتاج اذن مني. واذا طالت وصيتي ورايد استثناء، الك كلهن اذا قبل امي تاخذني، الك كلهن اذا قبل امي تاخذني. السلام عليكم.